خوتي خواتاتي، السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما وحبابكم. اليوم فيديو يكون exceptionnel. وصلتني شي حاجة من تيمو. تيمو علاش صيفط منه؟ ولكن غنبقاو في نفس ال contenu. صيفطنا منه شي حوايج اللي غادي يعاونونا في هادشي اللي كنديرو في التصوير ديال ال contenu ديالنا. ايوا نكتشفوا كاملين البياسات. يا بسم الله، الملحة ما كاينه، الملحة الملحة الملحه. هاد الملحة هادي كتبغيها الوالده، غنخليو ليها à part. غادي نشوف بالي هادشي خفيف، واقيلا ناقص هادشي هذا. نبداو. هذا cover التليفون ديالي، حيت ما لقيتش البوشيطه ديالو، خديت لي واحد البوشيطه. هذه بوشيطه ديال الايفون 11. ولد خويا خدا واحد الايفون 11، برزني قال لك بغا بوشيطه، جبنا ليه بوشيطه على شكل غوتشي. زيد، وكاين واحد البوشيطه اللي عزيزه عليا انايا، انا نوريها لكم. هذه خديتها زعما كاينه في الشهوة في ال contenu ديالنا ديما. ها هي camouflage عسكرية للتليفون، اظن غتجي مزيانه هذه على مولانا، خليوها à part. اذا هنا هادشي هذا، هادي كما قلت لكم، دابا الصيف داخل، يعني غنبدا ندير الخرجات باش نوريكم المناطق هنا في الجبال والغابات. غنحتاجوا لهادي. هادي سميطه كدار تتعلق في الصدر وعندها ال support ديالها باش كدير فيها التليفون، انت غادي تتحرك و même temps كتصور شنو قدامك بلا ما تبرزط بيديك. وتا مثلا غنطلعوا مثلا نطيبوا شي حاجة في الجبل، فاش نبدا نقطع مثلا بالشاقوره العواد، كيبان لكم l'action كاينه و même temps التليفون يكون معلق هنايا. ها هما les accessoires ديالها. voilà، كلشي في ال contenu، ما جبنا حتى شي حاجة برا. هادي تعرفوها، هادي حيتاش التليفون ديالي ما فيش ال carte mémoire، يعني هادي غادي نشدوها كتركب في التليفون، فيها type C، كتلصق هنايا ال carte mémoire باش les données ديالك تحولهم ل carte mémoire الا بغيتي تستوكي. شنو بقى؟ بقى هذا واحد trépied صغيور. كتحتاج trépied صغير، هذا راكم عارفينه، حنيشه. هذا باش نبقاو نربطوه في كونوا مثلا دايزين في وسط الغابة، نربطوه في شي جدع ديال شي شجرة بحال هكا، نربطوه مثلا في شي جدع ديال شي شجرة بحال هكذا، ونحطو فيه التليفون ونبان لكم انا دايز، فهمتيني، بحال معايا شي كاميرامان ولا راه بوحدي هنايا كنتقاتل. هذا ما كان. نشوف واش مع ال support. ها هو مع ال support ديال التليفون، plan صافي. هادو stickers هادو باش ان شاء الله فاش توليو تجيو عندي، ان شاء الله اللي جا عندي نعطيه شي stickers من هادو، كيهضروا ديما على ال hiking، على الغابه. voilà وحده منهم، واخا انا طلبت مدورين ولكن هما مدورين، غير هذيك بوحدها اللي مربعه. ها هما des stickers، voilà بحال هادو، غنعطيهم لكم cadeau، ديروهم في التليفون ديالكم وتفكروا دار بويبلان. voilà، هذا ما كان، review خفيف ظريف. نمشيو دابا ناكلو الدجاج والمعيزات ونشوفوا الاحوال ديال الطبيعه. يلا مشيو الروينات. راه الدعوة نتوما، البارح شتا الليل كامل واليوم صبحات مضببه، وراني مركب دابا في صدري داك البياسه اللي وريتكم في ال review. ما ندير والو، ديما نفضوا البوط، عندكم تبقاو تنساو هادشي. مشيتو للعروبيه بقاو تنفضوا البوط، راه ما كتعرف شنو يدخل، راه تدخل حشرة صغيرة تقد برزتك. انا نقول لكم انا دابا مركب هذيك اللعيبة، ها هي ورده بحال هكا. كنت ندير كوكي تا هو كنت نخليه تيبات مع الدجاج، ها ورده هي بايته معاهم وهما تيولفوها وهي كتولفهم، تبقاو tranquille، كاينش الضرر. اش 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 فين هي ورده؟ اي وتش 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 زكايا توسخينا، وسختيني. هات نعطيو التجميع ياكلوهم دابا. يا الله، بلاتي بلاتي، غنمشيو نخرجوها. بلاتي، حيد حيد، اش تقلبات مسكين. ايوا هادو عاد نعطيو للفلالس ان شاء الله. ايوا جلسي يا ورده، جلسي الله يهديك، جلسي يا وريده جلسي. ها كي جاكم الديكور ديال التصوير بحال هكا؟ ها داكشي ديال ال GTA، ديال ال GTA بالله. oh nice. هادو راه بقات لهم غير السيمانة هادشي هكا، ابتداء غدا وبعدو نبدا نخلط لهم الشعير مع هاد الماكلة هادي. سير سير هبط، انا تنقلب عليك وانت موراي. Bien sûr غادي نعطيو المعيزات ديالنا. شتي داروا ليا الفلوس بعدا، داكشي علاش غنخرجوا اصلا باش عاوتاني ننظفوا عاوتاني هادشي هذا. المعزه الكبيرة هي تتشوفها، صافي كتبغي تنطحها، تعقلش عليها. يا بسم الله، اجي. اي اي اي، راه شي كي مشات عندها، شي كي مشات عندها، باغا تنطق. ايه اجي تاكلي بعيد منها. لا لا لك على ميغالو، ميغالو فين ناعس ما شاء الله. واليوم الجمعة جمعه مباركة علينا وعليكم كاملين، بالصحة والسلامة ان شاء الله وما تمنيتو. ها هي مشات دخلت لداخل. داكشي اللي صابنا راه طاحت عليه الشتا البارح، قلنا زعما كاين غاد الصباح مشى يزيد يتشمش البار عاد ندخلوه، mais c'est pas grave، هذا عاوتاني يعاود يتشمش عاوتاني. هانتوما راه كاينه الشتا رقيقه هنا ما شاء الله، الشتا رقيقه، تبارك الله تبارك الله الله، ما شاء الله تبارك الرحمن ما شاء الله. الدار ديال خالي علي، هانتوما هاد الطريقة هادي كدي عند خالي عزيز مول الحانوت، السيد طيب تاعو. voilà راه خوتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وفي هذا النهار هذا المبارك السعيد يوم الجمعة يحقق لكم الله الاماني ديالكم والدعوات ديالكم، ويستجب الدعوات ديالكم في اقرب وقت، وتكونوا احسن حاجة هي الصحة، تكونوا بصحتكم نتوما والناس اللي عزازين عليكم، هذه هي اهم حاجة. حيت بصحتك يمكن لك دير الفلوس، يمكن لك دير البروجيات، يمكن لك دير كاع داكشي اللي تمنيتي في حياتك. ما كاينه الصحة انت الفلوس راه ما كاين والو. داكشي نتمنى لكم اول حاجة الصحيحة، والبال يكون هاني، والخاطر يكون مرتاح. voilà هذا هو اهم شيء. ايوا نضرب بكم يا واحد الدويره بحال هكا، ندخل في حالاتي في الدار. الماء عاوتاني ولا تيجري، بارك الله، تسمع الصوت ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن ما شاء الله، اللهم بارك. زيدي زيدي، بارك الله تبارك، خيرات مولانا. الله يا ربي، طلعوا هاد العوينة، هاد العين الحداد هاد العام ما تكون مزيانه. هي كما قلت لكم في واحد الفيديو، هي فيها مثل الجفاف والماء كيبقى فيها العام كامل الصراحة، غير هو داك الروبيني كيقل ال débit ديالو كيولي رقيق، ما تبقى يخرج رقيق، يعني بوديزات 5 طرو باش تعمر خصك تبقى تقريبا واحد ما بين 5 حتى 7 دقائق تاخذ الوقت. mais دابا نتوما الخير هاهو ما شاء الله تبارك الرحمن، راه الروبيني خارج مجهد. دابا ان شاء الله غير يدخل الصيف راه كيتخوى في البحير ليه وكيتنقى كامل باش يعوموا فيه الدراري. يا الله يلا زيدي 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 زيدي. مشينا كاع شحال هادي ما طلينا على داك الخندق اللي كنا صاوبناه الاخوان، لا عقلتو علاش شحال هادي ما طلينا عليه. يا الدار ديال با نور الدين ما تجبانش كاع بالضبابه، من شوية خفيفة. سبحان الله انا ما جراش بالماء ولا والو بحال والو، حيت دابا هو كيجي هذا الخندق جاي من الجبال من الفوق، يعني بحال والو يكون راه الماء كيتجمع حتى شوية شنو بوف تم خارج هنا. المهم راه طلع مزيان الصراحة، الخدمة ديالو طلعت مزيانه. كلات الحملة راه كانت الحملة كاملة كتهبط عندي نيت، راه هي الدار كتبان لكم، كانت من هنا بوك كتهبط من هاد الجهة وكتمشي ليا للدار نيشان. راه واحد العام ملي كانت عندي داك العشيشه اللي كنت ندير فيها التجارب، كنهجم عليا ودخل ليا لتما. الدجاج مريقل طلع للسقف ديال العشه، والمعيزات كانت عندي الساعة كبسيبسه وامها، يعني يلا كانت زادت بسيبسه باقا صغيرة شويه، تكون عندها واحد 3 شهور، امها هذوك جوج اللي كانوا عندي. وكندخل الماء، اضطريت انني دخلت المعزه الكبيرة وبنتها لعندي للدار، كنت ساكن بوحدي. عالم داك النهار الواد دايز من هنا والواد دايز من هاد الجهة هادي، يعني الجناب ديال الدار كامل الواد هابط مجهد، والخزين كندخل ليه حتى هو الماء كامل الخزين. كانت واحد الكارثة تما. هذاك هو العام اللي غير يدخل الصيف وانا نجيب التراكس، صافي خدمت هذيك اللعيبة. voilà، خليتكم على خير، تهلاو ليا في راسكم والله يسهل اموركم، وجمعه مباركة بالصحة والسلامة. كان معكم نبيل من دار بويبلان، الله يعاونكم.